لي الفخر لا قلت حنا خماسين، مدام حنا ترثة الشيخ جمعان، شيخ وقاضي في قلاع الخماسين، ناشر علوم الدين حضر وبدوان، اسم موثق بالختم والعناوين، متصدر الفتوى رغم كل عدوان، منارة للعلم في ذيك السنين، وابن معمر والمشايخ لهم شان، جمعان بن ناصر على الحق والدين، يوم الجهل عم القبايل والأوطان. في عهد بن تركي سنة 1200 الوادي الدواسر أرسله طير حوران، شيخ على ما قيل هيبة وتمكين، أعطاه ربي من كرامات الإنسان. ما هو بشيخ البشت أو شيخ تعيين، شيخ النزيه بفعل ذربين الأيمان، سيرة هل التوحيد عز ونياشين، ما هي سوالف بل مضاير وبهتان، أو نبش علم زايف فيه تفتين، لله نبرة والحقائق ترى تبان. واليوم حنا لسيرة الشيخ محيين، تبقى للأجيال الصغيرة بالأزمان، حنا العوض فينا الكرم مدت يدين، متوارثينه من على عصر جدان. يوم الفقر والجوع والذل يازين، فعل العوض يبرز ويشهدها عربان، حمولة بالعزة ولذا الحين، متزارقين الطيب شب وشيبان، علومهم من وترجال كثيرين، والفضل لله يعطي من دون نقصان، من عهد الأجداد القديمة عزيزين، فعولهم تمطر كما غيث ودان، تاريخهم نومس زحول كريمين، واتعب نسول اللاش واللاش عدمان، الطيب يثمر في الرجال الأصيلين، ومن مدنا بالطيب يبشر بالإحسان. فعل الطبيعة في عروق الوفيين، فطرة من الله والتصنع المنهان، والله ما نبخس فعول الشليين، تبقى على رؤوس المطاليق تيجان، الحر يشهر في جميع الميادين، والذيب ما هو مثل معزن والأضان. أبفتخر وافخر وفاخر لي سنين، المجد كنز ما يقدر بالأثمان، واللي بالأول ما عطى الفعل تمكين، ما له بتالي الوقت صيت وسلطان، من يجمع العليا ترى الناس دارين، وما قد تساوى بطن جايع وشبعان، تمركز يا لابتي لابة الدين، يا معمية عين المعادي بشجعان، بشعر وانا يوسف وجم القريبين، ما دام شعري يرفع الراس لحان، وصلوا على محمد ختام النبيين، اعداد ما صلى من الانس والجن. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سلامتكم، اخوكم يوسف بن فهاد آل عوض مخوي الطيب.